السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. هنعمل النهاردة المفرش بتاعنا بتاع صينية التقديم. ركنة من ركن هنحطها في الصينية بالشكل اللي شايفينه في الصورة دي. ان شاء الله الفيديو النهاردة بكل تفاصيل خطوة بخطوة هنعمله مع بعض. مش مع بعض، اللايك الجميل هيسعدني جدا، واللي مشاركش معانا يشرفني بالاشتراك. يلا بينا مع بعض نبدأ فيديو النهاردة. اتنين، تلاتة، أربعة. بلف الخيط وباجي على أول عمود بعمل عمود بلفة سلسلة، تاني عمود بعمل عمود بلفة سلسلة، العمود التالت عمود بلفة سلسلة، وباجي في العمود الأخراني اللي هو السلاسل، وبدخل ممكن في السلسلة من ورا بالشكل ده. هي قدامي اهي، ظهر السلسلة قدامي، فباخدها بالشكل ده. ممكن تقربي تعملي زوم على فكرة عشان تقدري تاخدي بالك من الغرز بالشكل ده. تمام. وبعدين بطلع واحد، اتنين، تلاتة، أربعة، وباخد الخيط وبلف بالشكل ده. باجي على أول عمود وبعمل فيه اتنين عمود في نفس المكان بالشكل ده، وبعدين سلسلة واتنين عمود في العمود اللي وراه، واحد، اتنين، سلسلة، العمود اللي وراه بدخل فيه وأعمل عمود، اتنين عمود في نفس المكان، سلسلة، وباجي أسيب سلسلة هنا أهي، ألفها أسيب سلسلة، وفي التانية هنا باخدها من ورا أدخل في الخلفية كده وبعمل عمود ملفة بالشكل ده. تمام. باجي أطلع الدور اللي ورا، واحد، اتنين، تلاتة، أربعة، خمسة، وباخد الخيط وباجي على أول عمود بعمل عمود بلفة، وبعدين العمود اللي وراه بعمل عمود، اتنين عمود. تمام. بعدين اتنين سلسلة، باخد خيط أول عمود بعمل فيه عمود، والعمود اللي وراه بعمل اتنين عمود، واحد، نفس المكان، اتنين، اتنين سلسلة، عمود فوق العمود، والعمود اللي وراه بعمل اتنين عمود، بعدين اتنين سلسلة، وباجي بسيب طبعا سلسلة، وباجي في السلسلة التانية اللي من ورا وبعمل عمود بلفة. ادي اهو شكل الشغل بتاعي بالشكل ده. ابدأ السطر الجديد وبطلع واحد، اتنين، تلاتة، أربعة، خمسة، بلف الخيط. باجي على أول واحد في الاتنين اللي عملتهم بعمل فيه عمود، والعمود التاني بعمل فيه اتنين عمود. تمام. وآخر واحد بعمل فيه عمود، بعدين اتنين سلسلة، بطلع فوق العمود الأولاني عمود، والعمود التاني بعمل اتنين عمود، والعمود الأخراني بعمل عمود واحد، اتنين سلسلة، بطلع عمود، والعمود اللي في النص بعمل اتنين عمود، اتنين عمود، وبعدين العمود الأخراني عمود، اتنين سلسلة، وباجي أسيب من تحت في سلسلتين، واحد، ألفها كده عشان واحد، اتنين، باجي هنا اهو التالتة، باخد عشان أنا الفراغ اللي قبليه عملت سلسلتين في النص، فبسيب السلسلتين باخد في التالتة في العمود. تمام. بطلع واحد، اتنين، تلاتة، أربعة، خمسة، وبلف الخيط وأعمل فوق العمود الأولاني عمود، العمود التاني بعمل عمود،
العمود التالت بعمل 2 عمود بلفة، 1 2، والعمود الأخراني بعمل فيه عمود. تمام، 2 سلسلة، العمود الأولاني عمود، والعمود التاني عمود، العمود التالت 2 عمود، والعمود اللي وراه عمود، 2 سلسلة، وبكرر العمود الأولاني عمود، والعمود التاني عمود، والعمود التالت 2 عمود، والعمود الرابع عمود، 2 سلسلة، وبرضو بسيب السلاسل اخدها 1 2، في التالت هنا من ورا بشتغله عمود بلف. تمام، بطلع 1 2 3 4 5 وبلف الشغل، وبدخل في أول عمود بعمل عمود، وتاني عمود بعمل عمود، العمود اللي في النص بعمل 2 عمود، وفوق كل عمود بعمل عمود وراه 1، والتاني كمان بالشكل ده، 2 سلسلة، وبدخل فوق كل عمود بعمل عمود، العمود اللي في النص بدخل فيه واعمل 2 عمود بلفة في نفس المكان. بعدين العمود التانية فوق كل عمود برضو عمود، بينهم 2 سلسلة، عمود، تاني عمود عمود، العمود اللي في النص 2 عمود، وعمود فوق العمود، وعمود تاني العمود الأخراني، يعني بعمل في النص 2 عمود، العمود 2 سلسلة، وبلف الخيط كده علشان أشوف السلاسل 1 2، وفي التالتة هنا بوضحها لنفسي عشان أقدر أخد من الخلف كده عمود بلف. تمام، أوريكم شكل الغرزة بتاعتي وأنا طالعة أهي. ده الشكل بتاعي بعد كام خطوة عملتهم. هنبدأ السطر الجديد، والخطوات بتتشابه لغاية دلوقتي، فأنا هقول لكم 1 2 3 4 5، باخد الخيط وبلف بالشكل ده، بدخل أول غرزة بعمل عمود، 2 عمود في العمود اللي وراه، 3 عمود في العمود اللي وراه. تمام، وبعدين بعمل 2 سلسلة، بدخل في العمود اللي ورا بعمل عمود، 2 عمود، 3 عمود بالشكل ده، وبعدين 2 سلسلة، وبدخل بعمل نفس الغرزة 1 2 3، 2 سلسلة، 1 2 3. تمام، اهي هكمل انا وهرجع لكم. انا كده خلصتها تمام السطر بتاعي، وهبدأ السطر الجديد 1 2 3 4 5، وهلف الشغل. تمام، وهطلع فوق كل عمود من اللي عملتهم هعمل عمود 1 2 3، وبدل ما اعمل 2 غرزة سلسلة زي دي بعمل 3 1 2 3، وبكمل العواميد وبشتغل عليهم فوق كل عمود عمود. تمام، وبعدين بين المجموعات دي بعمل 2 سلسلة، وباجي هنا برضو في نفس الطريقة بعمل 3 عمود بلفة، وبعدين 3 سلاسل 1 2 3، وبعمل 3 عمود بلفة تاني. تمام، أكمل أنا للآخر وأرجع لكم تاني. هنطلع مع بعض 1 2 3 4 5، بنلف الخيط وبنيجي هنا بنشتغل ال3 عمود 1 2 3،
بعدين 1 2 3 سلاسل. بنيجي هنا في ال3 سلاسل دول بنعمل غرزة حشو. بعدين 1 2 3 بنيجي نشتغل عمود، 2 عمود، 3 عمود. تمام، هي دي الغرزة اللي هنمشي بيها ايه طول السطر علشان ما اطولش عليكم. بنعمل 2 سلاسل وبنبتدي نشتغل في ال3 دول برضو نفس الايه اللي احنا اشتغلناهم هنا، بنعملهم نفس الطريقة هنا. بنكمل على كل السطر لغاية لما اخلص واوريكم الشكل النهائي. ده الشكل النهائي للسطر بتاعي. هبدأ السطر الجديد بجردو 5، 1 2 3 4 5، بلف السطر وبعمل فوق كل عمود عمود من ال3 الأولانيين. 2 3. بعدين فوق الجزء دوت من السلاسل بعد 1 2 3 4 5، وباجي أشتغل ال3 عواميد الناحية التانية من السطر، المجموعة بتاعتي بالشكل ده. بعدين 2 سلسلة ونفس اللي عملته هعمله هنا. 1 2 3، 5 سلاسل، 2 3 4 5، وبشتغل ال3 دول. تمام، وهكذا لغاية آخر السطر. بعمل 2 سلسلة وبكمل 1 2 وبكمل. تمام، ادي الشكل بتاعي. اخلص وهرجع لكم. كمل انا بطلع برضو 5، 1 2 3 4 5، بلف الخيط وبدخل في اول 3 بشتغلهم. 1 2 3، وبعدين 3 سلاسل، 2 3، وبعمل غرزة حشو في النص. 1 2 3، وبشتغل برضو الايه العواميد ال3 دول بالشكل ده. 2 سلسلة وبشتغل 3 عواميد الناحية التانية. يعني بعمل بنفس اللي عملته في الدور اللي قبل ده، بعمله نفس الحاجة. 3 عواميد، 3 سلاسل غرزة حشو، 3 عواميد، 3 سلاسل، 3 سلاسل، 3 عواميد تاني. ماشي، بكمل بنفس النمط هنا السطر دوت كله وارجع لكم تاني. كده السطر بتاعي خلص وهبدأ السطر الجديد وهعمل 5، 1 2 3 4 5، وبلف الخيط واشتغل فوق كل عمود عمود. 1 2 3. تمام، بعدين 1 2 3 4 5 6 7 سلاسل، وباخد الخيط وبشتغل ال3 دول الناحية التانية. 1 2 3. طبعا دي المجموعة بتاعتي. وبعدين 2 سلسلة وبكرر نفس اللي عملته دلوقتي، بكرره 3 عمود، 7 سلاسل، 3 عمود. تمام، اهي عشان بس ما اطولش عليكم. هعمل هنا في الاتنين دول اللي 7 سلاسل، 3 عمود، 2 سلسلة، 3 عمود، 7 سلاسل، 3 عمود لغاية الآخر. أكمل أنا وأرجع لكم تاني. كده خلصت السطر بتاعي وهبدأ السطر الجديد ب5 برضو. 1 2 3 4 5، بلف الخيط وبشتغل على العواميد ال3. 1 2 3. وبعدين التقسيمة هنا هشتغل 1 2 3 4 سلاسل. باجي هنا أعمل غرزة حشو، وبعدين 1 2 3 4 بشتغل هنا 1 2 3. تمام، بعدين 2 سلسلة، وبرضه بنفس الطريقة بكرر شغلي 3 عواميد. 4 2 3 4 سلسلة غرزة حشو. 1 2 3 4 بالشكل ده. 2 3. اهي الخطوة بتاعتي. اكمل انا دلوقتي. هبدأ الدور اللي وراه
وهبدأ ب5 1 2 3 4 5 بلف الخيط بشتغل 3 1 2 3 بعدين السلاسل بتوعي 1 2 3 4 5 6 7 8 9 سلاسل، باجي أعمل ال3 عواميد دول. تمام، 1 2 3. يا جماعة أنا لو كنت سريعة شوية في ترس فوق بيبقى عندك سرعة التشغيل تنقصيها زي ما انت عايزة، البطء اللي انت عايزاه بتعملي الرقم اللي انت عايزاه وبتشتغلي بالسرعة البطيئة. 2 سلسلة، بعدين بدخل ال3 دول واكمل 9 سلاسل، 1 2 3 4 5 6 7 8 9، وبعمل ال3 دول. تمام، وهكذا لغاية الآخر. اهي الخطوة دي بالشكل ده. هبدأ الدور الجديد وهبدأ مع بعض ب5 برضو، 1 2 3 4 5، بلف الشغل وبدخل على ال3 دول بشتغلهم، 1 2 3. باجي برضو على السلاسل هنا وبشتغل 9 عمود بلفة فوق ال9 سلاسل، 2 3 4 5 6 7 8 9، وفوق ال3 دول بعمل 3 1 2 3 2 سلسلة، فوق ال3 دول بعمل 3 1 2 3، وبعدين بعمل ال9 دول هنا، وبعدين 3 2 سلسلة 3 9 عمود، وهكذا لغاية الآخر لما أكمل. خلصنا كده الترتيب بتاعنا وعملنا العواميد. نخلي بالنا في الخطوة دي علشان هنختلف شوية بين واحدة وواحدة في ترتيب العواميد اللي جاية. تمام، فخطوة بخطوة كده ما تسيبيش أي خطوة معايا في الخطوة دي بالذات. يعني ممكن أنا لازم أكمل السطر كله أوريهولكم، مش هأجل حاجة. بطلع 1 2 3 4 5، باخد الخيط وبعمل فوق أول عمود عمود. تمام، وبعدين بعمل 2 سلسلة وبعمل اسيب واحدة والتالت هنا بعمل عمود، وبسيب 2 سلسلة وبسيب هنا 2 وبعمل في التالت عمود، بعدين 2 سلسلة وبسيب 2 وفي التالت عمود، بعدين 2 سلسلة بسيب عمودين وفي التالت عمود، وبعدين 2 سلسلة والعمود من 3 دول اللي في النص هنا بعمل ايه عمود، بعدين 2 سلسلة وفي النص هنا بعمل عمود في ال2 سلاسل، وبعدين 2 سلسلة وفي العمود اللي في النص هنا من ال3 بعمل عمود، وبعدين 2 سلسلة وبسيب عمود واحد بس وبعمل في التاني هنا وبعمل عمود. خدنا بالنا من الترتيب. وبعدين كمان بسيب 2 سلسلة وبسيب عمود واحد برضو وبعمل العمود اللي وراه. تمام، وبعدين 2 سلسلة بسيب عمودين وبعمل في التالت. تمام اهي معايا، بعدين سبت 2 سلسلة وسبت عمود واحد وعملت في اللي وراه، وبعدين 2 سلسلة سبت عمودين وعملت في اللي في النص هنا. تمام، بعدين 2 سلسلة وعملت عمود في النص. تمام، وبعدين 2 سلسلة وفي ال3 دول عملت واحد في النص بالشكل ده، بعدين
2 سلسلة، وعملت في اول عمود في التسعة. تمام. وبعدين 2 سلسلة وسبت 2 وعملت في التالت. 2 سلسلة سبت 2 وعملت في التالت. 2 سلسلة سبت 2 وعملت في التالت. 2 سلسلة وعملت في آخر عمود بالشكل ده، و2 سلسلة وعملت عمود في الغرزة التالتة. 1 2، والتالتة دي بوضحها لنفسي كده عشان أعمل في الغرزة اللي من تحت. تمام. يعني كان لازم أوريها لكم خطوة بخطوة عشان مهم جدا الترتيب بتاعي. تمام. ادي الشكل النهائي. السطر اللي ورانا بنيجي نعمل 5 عمود، 1 2 سلسلة قصدي، 2 3 4 5 سوري 5 عمود ايه بس. نيجي هنا فوق أول عمود بندخل فيه وبنعمل فوقيه عمود، وبعدين بندخل هنا بنعمل عمود 2 عمود. تمام. وبعدين فوق العمود عمود، وبعدين 2 سلسلة، وباجي فوق العمود ده بعمل عمود، وفي الفراغ هنا بعمل عمود 2 عمود، وفوق العمود هنا بعمل عمود. تمام. وبعدين 2 سلسلة، وباجي هنا في أول عمود بعمل عمود، بدخل هنا بعمل 2 عمود، بشتغل فوق العمود عمود، 2 هنا بعمل عمود، 2 عمود في النص، بعمل عمود، وبعدين 2 عمود في النص، 2، وبعدين فوق العمود عمود. هنعدهم 1 2. في هنا 2 عمود ولا لأ؟ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13. تمام. بعد كده 1 2 بعمل فوق العمود ده عمود، وهنا 1 2 فوق العمود هنا عمود، 2 سلسلة، بعدين باخد هنا بدخل أعمل عمود 1 الفراغ 2 كده 3 كده فوق ده 4 5 الفراغ 6 7 8 9 10 11 12 13. تمام. 2 سلسلة، باخد فوق العمود ده عمود 1 2 3 4 2 سلسلة، باجي هنا كمان بعمل عمود، وادخل في فراغ اعمل 2 عمود 2، وفي العمود عمود و2 سلسلة، وباجي في الآخر بعد 1 2 3 كده، بعمل بالشكل ده. تمام. ادي السطر بتاعي والايه الترتيب بتاعه خلاص. كان مهم برضو ان انا اعرفكم الترتيب دوت عشان بيترتب عليه شغل في الخطوة الجاية، فلازم يكون مظبوط معايا. كل خطوة تبقى مهمة جدا في الترتيب بتاعنا وفي العدد بتاعنا. نخلي بالنا كويس قوي عشان كل خطوة بنعملها بيترتب عليها الخطوة اللي بعديها. تمام. التقسيمة الجاية برضو بنطلع 5 زي ما اتعودنا، 1 2 3 4 5 بنلف الشغل. أول واحدة بنعمل فيها 4 عمود بلفة 1
2 3 4. بعدين 2 سلسلة، أول عمود بقابلي في ال4 التانيين بعمل عمود، وتاني عمود بيقابلني بعمل عمود، 2 عمود فيه، وبشتغل العمودين اللي وراه فوق العمود عمود. بعدين 1 2 بقابل ال13 عمود دول، بشتغل ال4 الأولانيين عمود، 2 عمود، 3 عمود، 4 عمود. بعدين 1 2 3 سلاسل، بسيب 1 2 وأدخل في التالت وأعمل غرزة حشو، 1 2 3 سلاسل، وبدخل 1 2 في التالت بعمل عمود، 2 عمود ورا بعض، 3 عمود، فوق كل عمود عمود بقوا 4 كده. بعدين 2 سلسلة، باخد الخيط وبدخل في أول عمود بعمل عمود، وفي تاني عمود بعمل 2 عمود، والعمود اللي ورا عمود بعمل عمود تاني، 2 سلسلة، بدخل هنا على ال4 دول فوق كل عمود بعمل عمود، 2 عمود، 3 عمود، 4 عمود. بعدين 1 2 3 1 2 3 قواصة حشو، 1 2 3 1 2 3 هنا عمود، والعمود اللي وراه بشتغله كمان عمود وعمود. بعدين 2 سلسلة، بشتغل فوق العمود عمود، العمود اللي وراه عمود، والعمود اللي وراه عمود، 2 عمود، وآخر عمود لوحده عمود، 2 سلسلة، بطلع فوق دول بعمل 4 عمود بلفة من غير زيادات. تمام، 3 4 2 سلسلة، وبشتغل على السلسلة التالتة، 1 2 تالتة هنا بلفها بالشكل ده، واخدها من ورا بعمل عمود بلف. ادي المرحلة دي والايه الرسمة بتاعتي في السطر دوت. نبدأ نعمل السطر اللي وراه، وبنطلع برضو 5 1 2 3 4 5، بنلف الشغل وبطلع فوق كل عمود بعمل عمود، 1 2 3 4. بعدين 2 سلسلة، باجي على ال4 ال5 دول بعمل 1 2، باجي في النص هنا بعمل 2 عمود في نفس المكان. تمام، بعدين 2 تاني عمود والعمود اللي وراه. بعدين 2 سلسلة، باجي هنا بشتغل ال4 دول، 1 2 3 4. بعدين فوق دوت بعمل 1 2 3 4 5 6 7، وبشتغل ال4 الناحية التانية. تمام، 1 2 3 4، 2 سلسلة، وباجي فوق دول العمود ال5 بدخل 1 2، في العمود اللي في النص بعمل 2 عمود، بعدين عمود والعمود الأخراني، 2 سلسلة، وفوق العمود عمود بالشكل ده، 4. بعدين 1 2 3 4 5 6 7، وفوق العمود ده بعمل عمود، 3 4. تمام، بعدين 2 سلسلة، باجي هنا بعمل 1
اتنين، وبعدين اللي في النص هنا بعمل واحد اتنين، وفوق العمود الرابع عمود، والعمود الأخراني عمود، اتنين سلسلة، وفوق العمود هنا عمود، واحد اتنين تلاتة أربعة، واحد اتنين، واحد اتنين، ادي الشكل بتاع السطر بتاعي انه بادي وترتيبه معايا بالشكل ده. تمام. بعمل السطر اللي وراه وبشتغل برضو 5 سلاسل، واحد اتنين تلاتة أربعة خمسة، وبلف الشغل أشتغل الأربع عواميد دول، واحد اتنين تلاتة أربعة، اتنين سلسلة، باخد الخيط بشتغل على التلاتة الأولانيين باخدهم في غرزة واحدة، واحد مبكملهاش، اتنين، وبعمل التالتة بالشكل ده في غرزة واحدة، بطلع واحد اتنين تلاتة أربعة خمسة ستة سبعة. تمام. باجي في التلاتة التانيين برضو بشتغلهم في غرزة واحدة، اتنين تلاتة. تمام بالشكل ده. وبعدين واحد اتنين، وباجي في الأربعة دول بشتغل واحد اتنين تلاتة أربعة، بعدين واحد اتنين غرزة السلسلة، باجي هنا في الغرز بعمل غرزة حشو، واحد اتنين سلسلة، وباجي أعمل الأربعة عمود بشتغل، اتنين تلاتة أربعة، اتنين سلسلة، بدخل على اللي هو الستة دول بشتغلهم برضو، واحد والتاني والتالت، واقفلهم، بطلع واحد اتنين تلاتة أربعة خمسة ستة سبعة، وباجي في التلاتة التانيين، واحد اتنين تلاتة، بقفلهم، بطلع واحد اتنين سلسلة، وبشتغل على الأربعة دول، واحد اتنين تلاتة أربعة، اتنين سلسلة، بدخل غرزة حشو، اتنين سلسلة، أربعة اتنين تلاتة أربعة، بعدين اتنين سلسلة، وبدخل برضو هنا بأشتغل التلاتة مع بعض، واطلع واحد اتنين تلاتة أربعة خمسة ستة سبعة، وتلاتة تاني، واحد اتنين تلاتة، بقفلهم، واحد اتنين، وباجي أشتغل الأربعة عمود بلفة، أربعة اتنين سلسلة، واحد اتنين، وفي التالت هنا بشتغله بالشكل ده. كده خلصت الدور بتاعي، وهبدأ في الدور الجديد. هنبدأ السطر الجديد، وبنبدأه طبعا بالخمسة بتوعنا. تمام. واحد اتنين تلاتة أربعة خمسة، باخد الخيط وألف بالشكل ده، وبدخل هنا وبعمل عمود، اتنين عمود تلاتة عمود أربعة
عمود، 2 سلسلة، وباجي فوق العمود ده اللي انا اختصرته بعمل عمود، 2 سلسلة، وفي النص هنا بعمل عمود، 1 2 3 4 5 في نفس المكان. بس لحظة، بس هعملها في غرزة عشان تبقى ثابتة. 1 2 3، في الرابعة هنا بعمل غرزة، وبعدين 1 2 3 4 5 وفي نفس المكان بعمل ايه غرزة تانية حرف الفي. تمام. وبعدين 2 سلسلة، باجي هنا بعمل عمود، 2 سلسلة، باجي فوق ال4 هنا بعمل عمود، 2 عمود، 3 عمود، 4 عمود، بالاتنين السلاسل 5 6، في غرزة الحشو 7، الاتنين السلاسل هنا 8 9 و10 11 12 13 عمود بلفة. تمام. ادي كده السطر بتاعي. باجي هنا بعمل 2 سلسلة، وزي ما دخلت، عشان بس ما اطولش الفيديو عليك، زي ما دخلت في الجزء دوت هنا عملت عمود اهو. هتبدأوا تشتغلوا من اول العمود، 2 سلسلة، وبعدين غرزة حرف الفي. تمام. هتبدأوا تعملوا نفس اللي عملته هنا، هتبدأوا تعملوه في الأجزاء التانية علشان ما اطولش عليكم، وهكمل وارجع لكم تاني. السطر بتاعنا وطلعنا 5، وبدأنا نعمل السطر الجديد. في أول عمود بنشتغل عمود، بعدين 2 سلاسل، وسبنا العواميد ودخلنا على آخر واحد وعملنا عمود. تمام. وبعدين 2 سلسلة، وفوق العمود هنا عملنا عمود، ودخلنا جوه السلاسل ديت وعملنا الخيط على 2 بالشكل ده، ودخلنا عملنا عمود بلفتين، 2 عمود بلفتين، 3 4 5 6 7 8 9 10، والعمود اللي عليه الدور اللي هو هنا دخلنا عملنا فيه عمود بلف. تمام. وبعدين خدنا 2 سلاسل، وهندخل على تقسيمة ال13 عمود دول. بنيجي على أول عمود نعمل عمود. تمام. بعدين 2 سلسلة، بنسيب أول 2 وندخل في التالت نعمل عمود. بعدين 2 سلسلة، بنسيب عمود وندخل نعمل عمود. بعدين 2 سلسلة، بنسيب عمود وندخل نعمل عمود. وبعدين 2 سلسلة، عملنا هنا 1 أول خطوة، وبعدين 2 عمود، وبعدين 3 عمود، وبعدين 1 2 3، وبعد كده عملنا الرابع 1 2 3 4، بعدين سيبنا 1 2 ودخلنا في التالت. المفروض تقسيمة العدد صح. تمام. هسيب عمود وادخل اعمل 1 واسيب اعمل كده. تمام. بعدين 2 سلسلة، وباجي اسيب دول وادخل في الاخرين، عشان لازم العدد يكون مظبوط. وواحد العدد بتاعهم 1 2 3 4 5 عواميد، 1 2 3 4 5، وده الاخراني. تمام. في كل مرة في النص 1 2 3 بينهم عمود واحد، واللي على جنب هنا 2 وهنا 2. تمام. بس عشان يبقى عدد مظبوط لازم نتأكد. 1 2 سلسلة، وبنيجي هنا فوق العمود ده بنعمل عمود، وباجي في غرزة ال7 دي اللي هي حرف الفي، باخد الإبرة مرتين وبعمل عمود بلفتين،
هعمل 10 زي ما عملت هنا، هعمل هنا كمان 10 الناحية التانية. تمام، هعملهم انا وارجع لكم تاني. وبرضو على فكرة نفس التقسيمة اللي عملناها هنا بنعملها هنا، بنخلي بالنا كويس. اول عمود وبعدين بنسيب 2 وبندخل في العمود الرابع. تمام، وبعدين بنسيب واحدة ونعمل عمود في التانية ونسيب واحدة نعمل عمود في التانية ونسيب واحدة نعمل عمود في التانية 3 مرات. تمام، وبعدين بنسيب الاتنين الاخرين ونعمل عمود. تمام، يبقى احنا نكرر لغاية الاخر نفس الترتيب، وهنا نفس الترتيب بتاع ده، وبنعمل 10 برضو كده، وبنكرر السطر كله، ونفس اللي عملناه في الجزء ده بنعمله في الجزء ده. تمام، ونرجع لكم تاني. الصف التاني وعملنا 5 وعمود بلف. تمام، هنبدأ نقعد نكمل. هنعمل 2 سلسلة وعمود فوق العمود دوت. تمام، بندخل على طول على الأعمدة بتاعتنا وبنعمل فوق 10 دول. بنيجي ندخل نعمل عمود بلفتين، وبعدين سلسلة، عمود تاني، سلسلة، وهكذا عمود، سلسلة، عمود بلفتين برضو، سلسلة، عمود بلفتين، سلسلة، عمود بلفتين، سلسلة، عمود بلفتين، سلسلة، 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 عمود بلفتين. وبعدين بنيجي نشتغل على العمود دوت، بنعمل عمود، بعدين 2 سلسلة، نيجي على العمود ده بنشتغل عمود. تمام، بندخل على العواميد والسلاسل وعمود كده، 2 كده، 4، 5، 6، 7، 8، 10. بنعمل 10، 10، 1، 2، 3، 4، 5، 6، 7، 8، 9، في واحد ناقص في النص هنا، 9، 10. تمام، بعد كده بنعمل 2 سلسلة وبنعمل العمود ده هنا، بعدين 2 سلسلة وبنعمل العمود دوت، وبنيجي نشتغل على العواميد 10 دول، وبنشتغل عمود بلفتين، سلسلة، عمود، سوري احنا مش بنشتغل العمود ده، بنيجي بعد العمود الأولاني ده، بعد العمود ده على طول بنشتغل الايه، العمود بلفتين على طول. معلش نسيت، سلسلة ونشتغل على طول. تمام، سلسلة زي ما عملنا هنا، عملنا العمود اللي هي قبل الايه، قبل العمود سلسلتين ودخلنا على 10، وهنا عمود سلسلتين برضو ودخلنا على 10 اهو. بصوا ما عملناش العمود ده، ما اشتغلناهوش. تمام، فعشان ما ننساش اهو، سلسلة، عمود بلفتين، سلسلة، عمود بلفتين فوق كل عمود، سلسلة، عمود بلفتين، سلسلة، عمود بلفتين، عمود بلفتين، 10 عمود بلفتين، سلسلة، عمود بلفتين، وهكذا. اهي خلصنا 10 بتوعنا، وسيبنا الجزء اللي هو العمود دوت ودخلنا على طول في العمود ده، وعملنا ايه، عمود، سلسلتين، عمود، وبدأنا نعمل 10 عواميد بتاعة
الجزء دوت هنعملهم هنا، وهنكمل برضو الأجزاء اللي فاتت اللي هي بآخر السطر، وهرجع لكم تاني عشان أوريكم الشكل النهائي. دلوقتي نعمل السطر الجديد، وهنعمل برضو 5، 1 2 3 4 5، وبنلف السطر وبنيجي نعمل فوق العمود ده عمود. تمام. وبعدين بندخل على طول على العواميد اللي احنا عملناها اللي هي 2 عمود بلفتين قصدي، وبنيجي نعمل خيط على 2، وبندخل هنا في أول عمود وبنعمل عمود بلفتين. تمام. في كل غرزة فيها سلسلة بدخل في النص هنا بعمل العمود بلفتين، أدخل خيط تاني وأعمل 2 عمود بلفتين. تمام. الغرزة دي بعمل فيها 2، وباجي فوق العمود بعمل عمود بلفتين، فوق جوه هنا بعمل 2 عمود، وباخد العمود بشتغله، فوق العمود هنا بعمل عمود بلفتين واشتغل بالشكل ده. في كل غرزة من الغرز بشتغل عمود بلفتين كده. كل غرزة بعمل عمود بلفتين، وفوق العمود عمود، وهكذا لغاية آخر الصف. هكمل أنا الجزء اللي فاضل كده. خلصنا الغرز بتاعتنا، وممكن نعدها مع بعض: 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28. تمام. هنيجي بعد كده وبنشتغل على طول الغرزة اللي هي العمود ده، بنسيب دول وبنشتغل العمود ده أول 10 بتوعنا. تمام. بعدين بعمل 2 سلسلة، بسيب 1 2 وادخل في التالتة واعمل عمود، وفي اللي وراها كمان عمود، 3 اللي وراها 4. بعدين بعمل 2 سلسلة وباخد آخر عمود اهو اشتغلته بالشكل ده، وبدخل برضو على العواميد بلفتين، بعمل أول عمود، بدخل في النص هنا بعمل 2 عمود بلفتين في السلسلة اللي أنا عملتها الدور اللي فات، وفوق العمود عمود. تمام. بكمل برضو للآخر بنفس الطريقة، بعمل العواميد بتاعتي هنا وبكمل، وبعمل التقسيمة بتاعت 10 عمود، وبعمل تقسيمة الغرز برضو بكملها لهنا، بعملها هنا وهنا، وبختم زي ما بدأت بالشكل ده. وهرجع لكم تاني. ادي الشكل النهائي للسطر بتاعي. هبدأ السطر الجديد ب5 1 2 3 4 5، بلف الخيط بالشكل ده، وهدخل طبعا على طول على الغرز بتاعتنا، وببدأ اعمل عمود بلفة في اول واحدة، 2 عمود بلفة، 3 في اللي وراها، 4، وبعدين واحد سوري، وبعدين 1 2 3، باخد الخيط وبعد 1 2، وفي التالتة هنا بعمل عمود، 2 عمود، 3 عمود، 4 عمود، وبعدين 1 2 3، بسيب 1 2، وفي التالت هنا بخش بعمل عمود، 2 عمود، 3 عمود، 4 عمود، 1 2 3، وهكذا بشتغل كده لغاية آخر جزء في
في الغرز دي بس هكملها كده. خلصت الايه تقسيمة الغرز بتاعتي. وبعدين باخد 2 غرزة سلسلة، وباجي هنا بدخل في اول عمود وبعمل عمود بلفة، وباجي ادخل في الاخر عمود كمان وبعمل عمود بلفة. تمام بالشكل ده. 2 سلسلة، وبدخل على العواميد بتاعتي هنا، باخد عمود، 2 عمود، 3 عمود، 4 عمود، 3 سلاسل، 3، بسيب 1 2، وفي التالتة هنا بعمل 4 عمود تاني، 2 3 4. وزي ما عملت التقسيمة بتاعتي هنا اهي، تقسيمتي هنا هعمل التقسيمة بنفس الطريقة في الجزئين التانيين، علشان الفيديو طول شوية معانا، وهرجع لكم تاني. هنبدأ الخطوة الجديدة، بس بننهي دوت، وهي 2، ونيجي في التالتة هنا من ورا نربطها بالشكل ده. بعدين 1 2 3 4 5 6، بنلف الشغل، وبنيجي على ال4 اللي هنا دول. سوري، هي كانت ناقصة غرزة، في هنا عمود ناقص نعمله، بس هنا 1 2 بالشكل ده. 1 2 3 2. بعدين نطلع 1 2 3 4 5 6، بنلف الشغل، وبنيجي هنا في ال4 دول بناخد ال2 الأولانيين وبقفلهم بالشكل ده مع بعض بمنزلقة. بعدين بعمل 1 2 3، وباخد الخيط وبدخل في أول غرزة عملتها، وبعمل غرزة بيكو. بعدين باخد الخيط وبدخل في ال2 التانيين وبعملهم مع بعض بالشكل ده، بقفلهم، وبطلع 1 2 3. في سلاسل هنا بدخل فيهم ال3 دول وأعمل غرزة حشو، وبعدين بطلع 1 2 3، باخد الخيط وادخل أعمل ال2 دول بالشكل ده، وبطلع 1 2 3، باخد الخيط وبدخل في أول غرزة، وبطلع بالشكل ده، وباخد الخيط وادخل في أول غرزة وما كملهاش، وادخل في الغرزة التانية وبعملها بالشكل ده، بطلع 1 2 3، وبدخل أعمل غرزة حشو، واطلع 1 2 3، وهكذا بعمل ال2 اللي فاضلين زي الايه، 1 2 3. باخد ال2 طرفين السلسلة على الإبرة، وبشتغل بالشكل ده لغاية آخر السطر ومخلص كل الغرز بتاعتي. جيت هنا في الجزء دوت عملت 3 سلاسل برضو، ودخلت هاخد ال2 دول اعملهم في غرزة واحدة بالشكل ده كده مع بعض. وبعدين 1 2 3، بدخل في ال4 دول برضو، باخد 2 مع بعض في غرزة واحدة كده، وبعدين 1 2 3، وبدخل في آخر غرزة كده وبعمل منزلقة، وبدخل 1 2 بالشكل ده، وبطلع 1 2 3، وبدخل أعمل غرزة حشو، 1 2 3، وبدخل هنا أعمل عمود، 2 عمود وأقفلهم مع بعض، 1 2 3، وهنا
عمود، 2 عمود، وواحد 2 3 غرزة حشو، 1 2 3، وبدخل هنا برضو بعمل نفس اللي عملته في الأجزاء التانية. كده خلصت الجزء اللي فوق شغل مع بعض. دلوقتي هعمل الجناب هنا، وهنبدأ بغرزة سلسلة، وبندخل نعمل غرزة حشو، 1 2 3، وفي كل فراغ بنعمل 3 غرز حشو بالشكل ده. تمام، لغاية ما نوصل للجزء اللي في النص اللي هو دوت، وهنعمل فيه 5. هكمل كل ده وارجع لكم تاني. عملت انا غرز الحشو بالشكل ده، وهدخل في العمود دوت واعمل 1 2 3، وباجي هنا في الغرزة اللي في النص اللي عملت فيها اول حاجة، بعمل فيها 1 2 3 4 5 غرز حشو. تمام، وباجي في العمود اللي وراها بعمل 3، 1 2 3، وفي كل فراغ هنا وفي كل عمود بعمل 1 2 3 اهي، 1 2 3. هكمل انا لغاية اخر السطر بالشكل ده زي ما عملت الناحية التانية. ادي السطر بتاعي اهو، عملته كملته. هكمل الناحية دي وارجع لكم تاني. انا كده خلصت غرزة الحشو. هبدأ معاكم الغرزة اللي وراها، وهعمل عمود بلفة حوالين غرز الحشو. هطلع 1 2 3، وبلف الخيط بالشكل ده، وبدخل في كل غرزة حشو واعمل عمود بلفة بالشكل ده لغاية اخر السطر كله بالشكل ده. همشيه عمود بلفة. عملت العواميد بتاعتي. تمام، بيجي هنا في النص في الجزء دوت، طبعا دي بتقص عادي، زودناش بس كده. باجي هنا في ال5 وبعمل برضو عمود بلفة. كل غرزة حشو بدخل واعمل غرزة عمود بلفة، يعني انا عاملة 5 في المكان ده، بعمل 5 عمود برضو. تمام، بعمل 5 عمود بلفة، وادخل على العواميد بتاعتي برضو الناحية التانية، واعمل فوق كل غرزة حشو عمود. تمام، اهي عملتها بالشكل ده. وزي ما عملت الناحية دي كده هعمل الناحية التانية. تمام، هعملها وهرجع لكم تاني عشان تشوفوا الشكل عامل ازاي بعد ما خلصتها. بعد عملنا العمود بلفة، جينا هنا في الاخر وهنعمل الغرزة الاخرانية والدور الاخراني. عملنا غرزة ولفينا، وجينا هنا عملنا عمود، غرزة حشو، و2 غرزة حشو، 3 غرزة حشو، 4 غرزة حشو، وطلعنا 1 2 3، وعملنا غرزة بيكو بالشكل ده، وسيبنا غرزة، والغرزة التانية عملنا غرزة حشو. تمام، 1 2 3، 4 غرزة حشو، 1 2 3، ودخلنا هنا وعملنا منزلقة، وسيبنا غرزة ودخلنا في الغرزة التانية، وعملنا 1 2 3 4، وهكذا لغاية لما نخلص الدور كله بالشكل ده. وكمان بنلف حوالين
المفرش كله وبنعمله زي ما يدور، كل الأجزاء بتاعته بنعملها بالشكل ده. تمام، هكمل أنا وهرجع لكم تاني. أنا بكده خلصت المفرش بتاعي اللي هو ركن الصينية بتاعة التقديم زي ما انتوا شايفين. تمام كده اهو، كل تفاصيله وخطواته. طولت عليكم شوية بس المفرش طلع هايل جدا وجديد. ان شاء الله نكون استمتعنا مع بعض بمفرش النهاردة، والى اللقاء بإذن الله في فيديوهات تانية اجمل واجمل. ومع تحيات جهال الانصار. شكرا لكل اللي استمع معايا وفضل معايا في الفيديو لغاية دلوقتي، وان شاء الله اقدم لكم كل جديد، ومع السلامة.